السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناه جنات. وكنعتذر على هذه الغيبه، ظروف ضروري، ظروف صحيه بطبيعه الحال. كنتمنى تكونوا بخير. واليوم ان شاء الله جايبه لكم شهيوه جديده. اليوم ان شاء الله غندير لكم بسي بان معمر بالشكلاط او بسي بان او شوكولا اللي رائع واحسن من المخبزات اللي تحاولوا ديروه غير في البيت ديالكم بلا ما تلتجئوا بالمخبزات ومكونات ديما بسيطه ومتوفره في اي بيت. ان شاء الله غنبداو بالمقادير. اولا عندنا هنايا 400 غرام ديال الطحين الخاص بالحلويات، ضروري يكون خاص بالحلويات باش البتي بان ديالنا يطلع زوين. عندي هنايا فاني، عندي هنايا خميره من فئه 8 غرام، عندي هنايا قبصه ملح، عندي كاس ونص ديال الحليب. بالنسبه للبنات الحليب يكون دافئ، والحليب ما غنقول لكمش شحال القدر ديالو حيت كل واحد وفينا نوعيه ديال الطحين اللي كياخذ. اذا الحليب اللي غنجمع به هاد العجين. هنا عندي 4 معالق كبار ديال الزيت، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجن، عندي هنايا 3 المعالق ديال السنيده. يمكن لكم ديروا غير 2 معالق ولا واحد، والحلاوه اللي كيبغي. انا كندير شويه 3 ما عامرينش بزاف، يمكن لكم ديروا غير 2 عامرين لانه غيكون فيه الشكلاط. اذا هادو هما المقادير بطبيعه الحال البنات. ان شاء الله نبداو بالطريقه. اول حاجه البنات كنديروا واحد الحفيره هكا في الوسط. هنايا انا غنعجن بالعجانه، يمكن لكم ديروا غير باليد ديالكم. انا بغيت الخميره ديالي تفاعل ليا. ثم ديروا واحد الحفيره هكا في الوسط، غديروا الخميره معلقه كبيره، وزيدوا عليها ديك السنيده بطبيعه الحال. هنايا درت انا 3 المعالق، ممكن ديروا غير 2، وغديروا شويه الحليب باش تفاعل هكا. حليب دافي بس غير نص دابا باش تفاعل ليا ديك الخميره بطبيعه الحال. غندير قبصه ملح، نديرها غير في الجناب، غير في الجناب. وغندير دوك 3 المعالق ديال الزيت هكا، وهذا المقادير كامله عاد نبدا نعجن. ندير فاني، وندير خماره من فئه 100 غرام ولا ديال الحلويات. غندير كلشي في العجانه كما قلت. يمكن لكم تعجنوا غير باليد ديالكم. نديرهم ونعجن العجين، ماشي ضروري انه تدلك، غير يتعجن. بالنسبه للعجين غير تعجنوه. بالنسبه للعجين كما قلت تدلك، ماشي ضروري، غير يتجمع عفوا، ماشي ضروري تدلك. نشوفوا ان العجينه تجمعات لينا، ما تكونش تلصق في اليد، ضروري ما تكونش تلصق في اليد. نبدا نضيف الحليب ديالي دافي، ضروري غير بشوي كتجمع ليا العجينه. ونتلاقى معكم من بعد. كما كتشوفوا معنا البنات، هنايا العجينه ديالي من بعد ما تجمعات احتاج لي كاس ونص ديال الحليب دافي. هيا شفتوا البنات راها طبقه كتجي وما كتلصقش قلتلكم نهائيا في اليد. دابا غناخذ ليها واحد الفيلم اليمونتير ونغطيها ونخليها ترتاح باش تجي ساهله العمليه، يعني ساهله باش ندلكها. نخليها ترتاح واحد 15 دقيقه، راها كافيه 15 دقيقه. ونرجع لكم بطبيعه الحال نوريكم الطريقه السهله لعمل بسي بان ديالنا. راه سهله البنات خصوصا المبتدئات. شوفوا البنات، هيا نخليها ترتاح واحد 15 دقيقه ونرجع معكم بطبيعه الحال من بعد. من بعد ما خدات البنات 15 دقيقه غنحلو على العجين ديالنا. ترتاح حتى 15 دقيقه، راه كافيه باش ترتاح باش تساعدنا في العمليه ديال الدلك. هنا ناخذ القليل من الطحين كنرشو ما تلصقش ليا في العمل، ونحط هكا العجين ديالي ونحاول ندلكها على شكل مربع. السمك ديالها ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه بزاف، يعني متوسط. صراحه الطريقه البنات ديال البتي بان راها ساهله خصوصا المبتدئات، وراها كتصدق وكتجي بطبيعه الحال فيها طبقات وفيها يعني فيها دوك طبقات كيبانوا مورقين.
كيبانوا مورقين بطبيعه الحال كما قلت لكم، بلا ما تحتاجي ديري كره فوق كره. انا ما كنديرهاش بالمره، ما نديرش ديك كره فوق كره، نحاول ندير غير هكا بهذه الطريقه. هادي الطحين باش ما تسقليناش العجين، سطح العجين القضيه سهله. بهذه الطريقه نديرها هكا على شكل مربع، سطح العمل يكون كبير وديما كنرش بالطحين، ونتلاقى معكم من بعد. كما كتشوفوا من بعد ما طلقتها هكا على شكل مربع راه كتجي كبيره، بلاتي نحاول نوريكم. كتجي كبيره شفتوا البنات. نوريكم السمك بطبيعه الحال ديالها. عفوا البنات فوق الكاميرا تحت، نوريكم السمك ديالها. شتو ما كتجيش رقيقه بزاف، ما كتجيش غليظه بزاف. اذا دابا غناخذوا معلقه ديال الزبده، يعني زبده نباتيه، اي زبده عندكم متوفره، ما تكونش غير ديال المارغرين. هاد الزبده النباتيه اللي كنستعملوا ديال البواطه او الاخرى ديال سميتو الاخرى ديال الماكله كناكلوا. غناخذ هنايا غير معلقه كبيره ديال الزبده بحراره المطبخ، يعني معلقه، هي المعلقه البنات، معلقه كبيره ديال الزبده بحراره المطبخ. غنحاول ندهن بها الوجه ديال العجينه ديالي بهذه الطريقه. راه الطريقه سهله وواضحه البنات، يعني الا كان شي سؤال بطبيعه الحال خليو لي في الكومونتير انا غنجاوب. غندهن هكا الوجه ديالها، هي معلقه وحده تقريبا 100 غرام، غير معلقه وحده راها كافيه. دهن الوجه مزيان، ما تكون الزبده على حراره المطبخ باش يكون زوينه. والزبده اللي كتعجبكم هكا في المذاق دهنوها. شوف في المذاق ديالنا تندير غير ديال البواطه، دهنتها مزيان بالزبده. دهنت ليها الوجه ديالها رشات باقي الزبده البنات وشاشات رشات اللي باقا الزبده. كتحاولوا انكم تدهنوا الوجه ديالها كامل وبارك عليها، يعني ما تحتاج انها تكون في بزاف، كتجي اصلا مورقه بهذه الطريقه. قرب شويه الكاميرا. اذا غتشوفوا الطريقه البنات غنحاول نهز هذا الطرف ونجيبو الوسط، نحاول ديما نخويها من الهواء ونجيب هذا الطرف ونحاول نلصقو معاه، ماشي نلصقو فوقيه، نلصقو حداه هكا. شتينا متساويين غير هكا. راه الزبده تتمشي دغيا بهذه الطريقه، ديما خويو من الهواء. يعني هزيت هذا الطرف جبتو لهنا وهزيت هذا الطرف جبتو لهنايا. غناخذ عاوتاني هذا الطرف غنحاول نلصقو فوق الاخر بحال هذه الطريقه باش تجينا مورقه. شفتوا ديما خويو من الهواء. دابا خذوا هذا الطرف حطوه هنايا، نقرب الكاميرا. هذا الطرف حطوه هنايا وجيبوا الطرف الاخر وحطوه معاه هكا بهذه الطريقه. شفتوا وجيبوا الاخر وحطوه فوق الاخر باش يكون مورقه في هاد الطبقات. لا ما تحتاجوا ديك دواره فوق دواره، دواره تجي صراحه متعبه، كتجي ساهله دغيا كتوجد. شوفوا البنات كي جات طبقات فيها. شفتوا كنظن الطريقه تكون واضحه. كنهزوا الطرف الاول وكنهزوا الطرف الثاني ونعاودوا نهزوا الطرف الاخر نحطوه فوقه وندوروا هكا وهكا كنطويو الملوي ديالنا. اذا غنحاول ناخذ هكا الفيلم اليمونتير نرجعوا لها نخليها ترتاح عاوتاني واحد 15 دقيقه.
بالنسبه للبنات الا كان الصهد هاد 15 دقيقه اللي درنا لها الزبده وترتاح فيها، ترتاح في الثلاجه. ملي نديروا لها الزبده ترتاح في الثلاجه. اما الا كان تكون الحال حطوها غير في المطبخ، عفوا الا كان بارد الحال حطوها غير في المطبخ ترتاح 15 دقيقه ديالها باش تجينا ساهله ملي نطلقوها بالثلاجه. يعني الا كان سخون الحال ترتاح في الثلاجه 15 دقيقه باش ديك الزبده ديالنا ما تسيحش نهائيا وتشد في راسها. اما الا كان بارد الحال انا غنحطها غير هنايا ونخليها ترتاح ونرجع معكم من بعد ما دوز 15 دقيقه. كاش البنات دابا من بعد ما داز 15 دقيقه ناخذوا العجين ديالنا. هي ديجا غنرشها بحال عمل الطحين، يمكن لكم ما تحتاجوش. غنحاول نطلقها في الاول بيدي على شكل مربع يجيكم ساهله الطريقه. من بعد غنطلقها بالثلاك، نحاول نطلقها على شكل مربع باش يجينا بتيبان قد واحد. غنطلقها كامله، نغسل على واحد المربع كبير وانا كنهز فيها ونحط باش ما تحاولش تلصق ليا ونتلاقى معكم من بعد. كما كتشوفوا البنات من بعد ما طلقتها هنايا مزيان بالله كنبقيتش عاوتاني ما كيبقاش تكون رقيقه بزاف. ملي طلقتها هنايا بالله ما طرشوش بزاف ديال الطحين. دابا غنحاول نحيد هاد الجناب هكا باش تجيونا تحاول تجيني هكا متساويه. هاد الجناب شنو هي شكل مربع. باش كنساويهم هنا عاوتاني لتحت. نحاول نساوي العجين ديالي جيني على شكل مربع. والجنب الاخر اللي ما بغاش يساويهم ماشي مشكل، انا تيعجبني كنساوي باش يجوني تقاطع وحده. غنحاول نقسمها على جوج، نقسمها هكا على جوج ونحاول هادو نقسمهم، ندير واحد وجوج نقسمهم على ثلاثة. كتخرج تبارك الله كميه كبيره من البتيبان ديالي وهكا تديروهم باش يجيكم طاقه وحده. وهنا كذلك ندير ثلاثة، واحد جوج ثلاثة. نظن ان الطريقه تكون واضحه. مثلا نسلكم لكم الكاميرا تشوفوا. شوفوا البنات قسمتهم في الاول على جوج، عاود قسمت هنا ثلاثة وهنا ثلاثة باش يجيونا في طاقه وحده. نحط نحيد هكا الجنب باش يجيني ساهل. اذا غناخذ دابا الشكلاط، يعني اي نوع ديال الشكلاط يمكن لكم ما ديروش كاع لا ما بغيتوش. نحاول نقسمهم باش يجيوني شويه متساويين. يعني كل قاطع هذا كل جهه فيها تبارك الله تكون فيها ثلاثه برك. كلهم في نفس، انا بغيت نديرهم في نفس القاده، اللي ما بغاش واحد الاختيار ديالو. قسمتهم عاوتاني هكا باش يجوني نفس القياس. غناخذ حيده هنايا هذه اللي غتبان لكم مزيان. غناخذ الشكلاط
اي نوعيه ديال الشكلاط. وديك العجينه اللي شاط لكم تحاولوا ديروها هكا في الوسط، يعني ما غطيش، خشيوها هكا في الوسط ما تطيلكمش. تحاولوا تدوروا هكا بتي بان ديالنا كي تجي، وتجيو لتحت هنايا تحاولوا تقرصوها، قرصوها راه كتلصق. لما ديك الجهه التحتانيه هي اللي تكون منها اللاطه، اللي تكون في الاسفل. يعني غنحطوها هكا، شوفوا كي تجي البنات. نديرو بطبيعه الحال في اللاطه اللي درت فيها انا ورق ديال الطبخ. غنستمر بنفس العمليه. ناخذ هكا الشكلاط، كي لكم ديروا الشكلاط ديال البتي بان الخاص بالبتي بان، انا ما متوفرش عندي. خديت هذا، غناخذ داك العجين اللي شاط ليا نديرو هكا في الوسط ما يضيعش. وراه غتشوفوا البنات، غتشوفوا الطبقات. شفتوا الطبقات البنات؟ شفتوا الطبقات باينين، يعني باينين مزيان. نحاول نستخدم بجوج يدي. شفتوا الطبقات البنات؟ نتمنى انها تكون واضحه لكم، باين داك الفلتاج اللي درنا. طريقه نقرصهم انا من الاسفل باش ما يتحلوش ليا، ونحطهم هكا في لاطر حتى يزيدوا يخمروا وتيضاعف الحجم ديالهم. نحاول شويه نبعدوهم، نزيدو واحده اخرى هكا. هانتوما شوفوا البنات، شفتوها كي مورقه من الداخل، كتجي رائعه الصراحه. العجينه ما تطيعش ليا، خشها في الوسط، هذا الطيب ما غيبقى لها والو. غنستمر على هذه الطريقه ونخليهم يخمروا بطبيعه الحال. اللي البنات سخن الفران ودخلهم وطفي لهم الفران، راه دغيا كيخمروا. نتلاقى معكم من بعد ما يخمروا ان شاء الله. كتشوفوا البنات هنايا البتي بان ديالنا من بعد ما خمروا شويه ضاعف الحجم ديالهم وباقي غيضاعف الحجم ديالهم باش غندخلهم الفرن. وهنايا بطبيعه الحال خديت بيضه كامله ودرت فيها قهوه سريعه الذوبان. يمكن لكم تكتفيو غير بالبيض والخل او البيض والحليب. انا هكا درت هذه قهوه ديال سريعه الذوبان، كتجي صراحه لذيذه. وهكا حركتها مزيان ونحاول ندهن بها لي بتي بان ديالي مزيان من الفوق باش يجيونا هكا بحال ديال المخابز. غندهن هكا البتي بان والفران راني غاطاه يسخن. غندخلهم الفران ونحاول نخليهم يطيبوا من التحت مزيان، يطيبوا يتنفخوا. عاد نطلعوهم، غنشعلوا عليهم الفوق ونخليهم يتحمروا. ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال البتي بان ديالنا. صراحه كيجيو روعه روعه. راه يلا خرجوا من الفران راه سخانين. شفتوا كيجيو غزالين، كيجيو مذهبين داك البيض ونسكافيه ومورقين. هي هذه مورقين البنات، شوفوا مورقين داك الشكلاط الداخل ديالهم. صراحه غير سخان ما نقدرش نقدم لكم شي وحده، باقي عامله كاع ما حيدتهم من الطاغيط ديالهم. كيجيو غزال وسخان ورطبين. هانتوما رطب سخانين البنات. ملي كيجيو على هذه الطريقه وكيجيو مورقين كيجيو كيتقدموا هكا، نخليهم حتى يدفاو شويه، ما نقدموش سخانين باش ما يضروناش بطبيعه الحال. اذا نتمنى ان هذه الوصفه ديال هذا النهار وهذا البتي بان ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني بلي لايك وتابونوا في لاشين ديالي ودعموا قناه ام جنات. ونتمنى لكم الخير كالعاده مع وصفات جديده ان شاء الله.